عليكم cyclistes amateurs Alger، 17 jour du ramadan، عزيز مع امين دلبيار، voilà. السلام عليكم، comme toujours، toujours présent مع عزيز. Généralement يبروغريسيو، انا نزيدو في ال rythme chaque jour. نديرو مطرات كاني chaque jour، وان شاء الله مرضنا نزيدو نديرو حاجة خير. ان شاء الله. قول لهم وين مستمورت، وين راه؟ مورتي يا مريض، ربي يجيب له الشفاء ان شاء الله. يا مستمورت، والله غير خصيتنا يا خو، ربي يجيب لك الشفاء يا خو. Ça se passe très très bien les entraînements. انا وامين، voilà، on tient le coup malgré que c'est très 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 difficile. الايامات الاخرين تاع رمضان déjà اللي ما يديرش sport ويعيا، خلينا من اللي يدير sport. Voilà، رانا نجبدو في les derniers souffles تاعنا، رانا بقاو لنا دوكا 12 يوم نزيدو نونطرينيو فيهم bien comme il faut. خلاص، حنا théoriquement رانا واجدين، mais quand même رانا دوكا نديرو في la perfection، رانا نديرو في l'endurance مع la performance، وال circuit ان شاء الله يخرج مليح، يكون un bon rythme. ريحوا مالا دائما تشوفوا في la chaîne تاعنا، ويعطيكم الصحة وشكرا على حسن المشاهدة، والسلام عليكم ورحمة الله.